تحدي في هذا الفيديو، اي ايفون غنقص فيه 1000 درهم السبت والحد، تجي قضي الغرض قل من 2000 درهم غتاخذ ايفون و128 جيجا في ال mise à jour 2022. اول مرة غتوقع هذه في المغرب. اللهم بارك. ال SE 2022 الثمن ديالو 2700 درهم، 2600 درهم. كنهضر على تليفون خارج 2022، اخر ما كاين في ال mise à jour، 128 جيجا، ايفون. الثمن ديال الكترو السلام 1000 درهم ناقصه، 1699 درهم، version 17 4، اخر version ديال ال iOS. كاينين 6 ديال القطع، l'état ال batterie فوق 90، النقل اللهم بارك ديال الكترو السلام. الايفون 12 نقصت فيه 1000 درهم، كيدير 4800، 4500. شو السلعة كي دايرة باللوينات. الايفون 12، l'état ال batterie original، جي تعزل هانا هانا، 1000 درهم ناقصه، 3850 درهم. اللهم بارك. العملاق ديال الابل 12 Pro Max، ماشي 12 Pro، هذا الحجم الكبير. الناس اللي باغيين 12 Pro Max هانا ثمن ولا في الاحلام، هانا 7500، 7600، طيح فيها هي 1000 درهم، 6599 درهم. ربيع السلعة كي دايره، اللهم بارك.